نطلع البدله بتاعتك. يلا خش سي بي ار. سي بي ار يمينه فين؟ ايوه تعالى يا كابتن. تعالى عامل ايه؟ طلع يمينه بسرعه. اقعد يا عم انت عامل كده ليه؟ يا تقعد يا تقعد. الله ينور يا شباب، محدش يضحك. رقم واحد اللحظه الغواص الموجه دوت شغال مس. ببص على يمينه فين واروح يمينه فين يا أستاذ محمد؟ يمينه بجري على يمينه يا شباب. بالعكس بقى بروح يمين الغريق، ركبه عند السره وركبه عند الرقبه. واول حاجه بعملها بفتح الإيرويز. المفروض طبعا بشيل كل حاجه وانا طالع. فتحت الإيرويز واحده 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 واحده، بحاول ابص عليه اعمل له افاقه. يعني مش قصدي الافاقه اللي هي الاخيره، لا، ان انا بفوقه. ايه مفيش ايه. باجي هنا في المراكز دي كلها، اجي هنا اشد شعرتين. الراجل ده ما فاقش معايا. اسمك ايه مفيش. ابدا اعمل عمليه الكشف. اروح بصباعي الاثنين الوسطى والسبابه هنا عند تفاحه ادم، اهو انا حاسب النبض وهو حاسب صباعي كمان. واجي هنا اقيس، وفي نفس التايم بحط ودني عند الفم والانف اسمع النفس، وبعنايه شايف القفص الصدري. كل ده مش موجود، لا نفس يا اخي حرام عليك، لا نفس ولا نبض. ببدا اعمل السي بي ار بتاعتي. طبعا هو راجل بالع ميه، ما تفكرش في الميه خالص، فكر ان ازاي تعمله سي بي ار. بتيجي جايب ايديك هنا ساند الجبهه وقافل الانف، مهم جدا عشان الهواء ما يلفش هنا. انا عايز اعمل عمليه تشبع بالهواء والاكسجين هنا، فبقفل هنا وبفتح هنا. معاك ماسك حطه وانفخ، ما معاكش خلاص من بعيد وخد نفس 5 مرات لكل الاعمار السنيه. 5. واجي جايب ايديا هنا بسرعه ماشي مع الضلع لحد ما اوصل هنا عند حته اسمها عظمه القص، فارد ظهري وابدا اضغط 1001. ما حدش يمثل على واحد عنده نبضه اللي ممكن تموته. 1002 لحد 1030 لو هو بالغ. يعني قال لك من 7 سنين وطالع 30 ضغطه، لكن الطفل اللي هو من 7 سنين لاخر الرضع 15 ضغطه بايد واحده. لكن الرضع وضع مختلف بقى، 6 شهور والشهر والسنه والكلام ده كله تاخده على ايدك صبعين 15 ضغطه. وكله متفقين بعمل تشبع بالاكسجين. طبعا هو مش اكسجين بس، ده في غازات اخرى. انتوا عارفين الهواء اللي داخل كميه قد ايه الاكسجين والنيتروجين والغازات الاخرى. بدي 5 انفاس. وكل شويه بعمل ايه يا رجاله؟ باجي عامل اقيس اشوف النبض رجع ولا لا. لو النبض رجع والنفس ما رجعش بدي نفس تاني، بعيد تاني. لو النبض رجع والنفس لسه ما رجعش، النبض رجع بطيء والنفس ما رجعش، بدي نفس لحد ما يرجع. طيب بدي كام بين كل 30 وبين كل 15 نفسين. النفسين دول كميتهم بتتحدد حسب ايه يا جماعه؟ حجم الراجل اللي قدامك. لو الراجل اللي قدامك عريض زي الله يرحمه، مش عايز اذكر اسمه يعني عشان برضه لا يجوز على الميتين الا الرحمه، راجل في الساحل الشمالي وانا صغير قبل ما اكون اصلا في كليه التربيه ده معيد، وكنت بعمل له سي بي ار. طبعا هو مات في المستشفى، لكن هو نزل في ساعات العمل غير الرسميه بعد حفله. والراجل ده واحنا بنديله نفس كان هيجي لنا اجهاد كلنا. راجل جسم الله اكبر، محتاج كميه هواء كبيره جدا. فدايما لو في رضع اديله نفس على قده، في طفل اديله اكتر شويه، في بالغ اديله اكتر شويه، في حد زي ده شاب ما شاء الله ادي النفس بكل ريحيه وخد النفس من بعيد، لان هناك ثاني اكسيد الكربون طالع مع الزفير اللي انت حطيته هنا. هو كل نفس انت حطيته دخل هنا وتسرب هيطلع تاني، يا يطلع بعمليه اراديه ان هو تنفس وانت ما خدتش بالك، يا يطلع بطريقه غير اراديه ان النفس ما لازم يطلع، لانك انت عارف ان الرئه بتتملي هواء وبتنكمش ويرجع الهواء يطلع تاني. يبقى انا النهارده لقيت الراجل ده رجع له النفس. طالما رجع له النفس وعربيه الاسعاف ما جاتش، بنوصل لوضع اسمه وضع الاستشفاء. اسمه ايه يا شباب؟ هات الرجاله دي اللي محترمين اللي مركزين. استشفاء، بحط ايدي دي هنا، والهدف منها ان انا بحافظ على الروايز مفتوحه، وباخد رجله دي هنا وبحاول الفه بالشكل ده. ده وضع الاستشفاء. لو حد زق الغريق كده مش هيقع، حد زقه كده مش هيقع. وبحاول اجيب بطانيه لو موجوده على الشاطئ، ملايه، ودف الراجل ده. كل ما دفيت الجثمان اللي قدامك ده اعتبره حي دايما، الدوره الدمويه هتبقى اسهل في الحركه ولا ابطا. اما لو هو ساعان ممكن يحدث تشك ويحدث اللي هو الصدمه ويموت الراجل منك من غير ما لا تدري. انت اديته النفس
وبيخرج اهو كميه الميه اللي فاضله لو في ميه بتنزل، لو هي ميه مالحه طبعا انتوا عارفين بتنزل، والميه العذبه انتوا عارفين بتروح للدم لان الضغط الاسموزي هنشرحها لكم بعد كده. المهم ان الراجل ده بدفيه كده لحد ما تيجي عربيه الاسعاف. طب ما جاتش عربيه الاسعاف، تحاول بقى بقدر المستطاع اقرب وحده اسعاف اتنين يشيلوه مع بعض بالشكل اللي هوريه لكم. تعالى يا كابتن معايا وسجلها برده، في طريقه تشيله لوحده. هو الراجل ده مثلا اتنفس ويعني مسيطر على نفسه، بتحاول تسنده اهو، هو مسيطر، نسند معاك واطلع واقف معاك اهو، واقف سندته، دخلت خدت ايده دي احفظ معاه، ودخلت من تحت وخدت رجله اهو مش مشكله وطلعت بيه. طيب وامشي بيه مسافه طويله. طب لو احنا اتنين نام على ظهرك نستفيد بالاثنين، واحد بيخش هنا هو ده الدركسيون، احفظه اللي عند رجلي ايه؟ دركسيون بيخش بالشكل ده، واللي ورا اسمه الجزء الخلفي اللي هو الدفع الرباعي بقى اهو. خش مكاني ارفع اتحرك بيه بقى يا عبد الرحمن كده، وري زمايلك يلا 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 يا عبد الرحمن، لجع يلا يا عبد الرحمن، يلا يا عبد الرحمن، يلا يا عبد الرحمن. تمام. جايبها النهارده طبعا دي فاني عشان الناس اللي هتعلق على الفيديو طبعا اللي مش هترحمنا. سلمته لعربيه الاسعاف او وحده الاسعاف، مهمتك انتهت بترجع لمكانك ان شاء الله. ده جزء خاص مش بالانقاذ، ده بالدايفنج، غواص مجهد، غواص مغمى عليه، قاطع النفس، بتعامل معاه بالشكل ده. عايز كل اتنين يوروني كده نموذج. مرحلة أولى بفوقه، مرحلة تانية بكشف، مرحلة تالتة بدي سي بي ار، بدي نفس، مرحلة رابعة بعمل ضغطات قلبية، مرحلة خامسة وضع الاستشفاء. استعد. المرحلة الأولى افتح الايرويز، فوق، لطش ايه لطش لقدام، ايه لطش. لا مرحلة أولى فوق وافتح الايرويز. دي المرحلة الأولى. ما تيجي هنا يا كابتن، ما تيجي هنا يا كابتن. المرحلة الأولى فوق وافتح الايرويز. المرحلة الثانية بيسبقها اطلب عربية الإسعاف تشاور على أي حد وبتعمل كشف 5 أجزاء في الكشف. الجزء الأول بتوطي ودنك عند الفم والأنف وتسمع. الجزء الثاني الإبهام والسبابة عند تفاحة آدم على الشريان السباتي عند الرقبة. الجزء الثالث بتنظر للقفص الصدري وتشوف الصدر بيطلع وينزل. الجزء الرابع بتروح تسند الراس ورا. الجزء الخامس بتغلق الأنف وماوس تو ماوس لو هو قاطع نبض ونفس. طب لو قاطع نبض ينفع في نفس ولا العكس؟ دايما ممكن تلاقي نبض وما تلاقيش نفس. حوادث الشارع بتبقى المشكله قلبيه، بتضغط الاول. حوادث الميه غواص او انقاذ او غرقه بتدي نفس. ادي نفس مثل 1 2 3 4 5. كل الاعمار السنيه رضع، طفل، بالغ، شيوخ، هرم، 5 انفاق. الرضع بالاصبعين 15 ضغط. الاطفال فوق الرضع لحد سن 7 8 سنين ايد واحده على القفص الصدري في المنتصف بين الحلمتين او عند عظمه القص منتصف الصدر. تحددها ازاي؟ امشي مع الضلع الخامس. الجزء الاخير الناس ما شاء الله ارمي يلا. ادم ما ترميش معاه هنا. بعمل عمليه الحمل اسمها حمله المطاف. دي حمله ايه؟ اوعى تموتوا بس. ده المطاف، حمله المطاف. بعد كده الناس دي هتوريني ازاي يشيلوا اتنين. تصور دي اتنين. الغريق او المجهد هنشيله اتنين. هنمشي بيتش طويل، اللي قدام دريكسيون، اللي ورا موجه ماشي وراه. يلا برافو عليك. تمام. تمام شكرا. انا مبسوط ان انا كنت معاكم النهارده. انتوا ناس كويسين، ناس تشرفوا البلد كلها، مش التخصص بجد. احنا لسه بنتعلم وهنتعلم. اجمع عندي كل الناس صف. هندي الجزء الخاص بالتربيه العامه بسرعه صف. هنبدا ليدر حسين يجي جنبي. حسين هيتعرف عليكم وهنخش من الماده بتاعه البيئه والمهارات. خلصنا البيئه والمهارات ان انا عندي في البيئه بتاعتي ازاي اطلع على السقاله، ازاي انط. خدنا حاجات خاصه بالبيئه النهارده ما خدتوش بالكم. خدنا ازاي بشاور والطريق واتحرك بالمغواص الموجود على البيتش. خدنا ازاي ننزل ونطلع، ما دي كلها مهارات في البيئه. خدنا ازاي
ان انا نعمل CPR حسب المكان لو ما عنديش مسعف موجود. النهارده الجزء الاخير هنتكلم في ماده اسمها التدريب الميداني. انت قدامك متعلمين، الاتحاد الدولي قال 6 افراد، ممكن يعني ماكسيموم 8، لكن احنا في المحاضره هيبقى ده ليدر لل1 2 3 4 5 6 7 8. خلي ال6 دول وانت ليدر للمجموعه بتاعت عبد الرحمن. هنتفرج على الشخصيه دي بعد الشخصيه دي وهندي درجات. انتوا الستودنت بتوع المعلم ده، وانتوا ستودنت خاصين بالمعلم الاخ حسين. دايما في الميكرو تيتشنج او عامه في التعلم المصغر اتعرفوا بنفسك. صباح الخير، انا معاكم، اسمي رأفت حمزه. يا رب يعني اكون النهارده ما اكونش ضيف كتير عليكم. هنتكلم معاكم النهارده في حصه بسيطه كده، كورس الغوص. هناخد 1 2 3 وتشرح هتدي ايه. تمام؟ صباح الخير كده، وريني الشخصيه. يلا على الجنب صوروا مع جروب. صباح الخير يا رجاله، معاكم حسين طارق. ان شاء الله النهارده كده هنتعلموا ان شاء الله، هنتكلموا على موضوع معدات الغوص والاسعافات الاوليه اللي احنا ازاي بنعملها والكلام ده، وازاي تحضير العده والكلام ده كله. تمام. مبدئيا هو رياضه الغوص دي عموما هي رياضه جميله جدا، رياضه ترفيهيه عموما. هي من ضمن الرياضات اللي هي ليها اكثر سياحه في العالم. اكثر السياحه في العالم هي في رياضه الغوص. ليه؟ تنزل يعتبر في عالم تاني خالص تحت المايه، من اعشاب مرجانيه لاحياء بحريه جميله. تمام. وهي اساسا الفكره كلها في الاول وفي الاخر هي رياضه ممتعه يعني. تمام. خش يا حسين، وريني الشخصيه المحترمه ده. عبد الرحمن، اتكلم عن محمد زمانك. جزء الاحمال، ازاي تعمل احمال؟ محمد راقب الشغل، ازاي هيدي جزء الاحمال؟ معاكم كابتن عبد الرحمن فتحي. دلوقتي يا جماعه نبدا نسخن عشان بعد كده هنلبس العده وننزل ميه. هم شغالين، شغل يا عبد الرحمن. الراجل ده هيديهم جزء الاحمال. دوران الزراعيين اماما. ازيكم يا رجاله، انا كابتن عبد الرحمن. ان شاء الله نقضي يوم حلو مع بعض. عندنا الاعداد البدني بتبقى حاجات مهمه للغوص عشان خاطر ما يحصلوش اصابه او اي حاجه. بس ببدا اعمل بقى حاجات خفيفه كده فوق الميه عشان خاطر ما اتعبش لما انزل او يحصل لي كرامب في رجلي في ايدي كده في ظهري. عبد الحليم، اجدع حاجه جسمي قالها كله. لكم فايده الاعداد البدني محتاجه ليه؟ انا بشيل معدات تقيله في الميه وبعمل رشاقه ودورات تحت وبتحرك، كل ده ممكن يتمزق. اشتغل اعداد بدني كأن انت خلصت الاحماء وخش على الاعداد البدني. وليه تمرينين ندى عليهم كويس، وخف فتحان مش عارف ايه، المواضيع بتتقيم عليها برضه، والنداءات بصوت عالي. يلا مع ثاني الجزء عامل الاسم والضغط. يلا ممكن نعمل غير اللي يعجبك، اللي يعجبك. مع ثاني الجزء. لا نادي التمرين صح يا عبد الحليم. يعني تعالى مثلا هيوريك عمر اهو. عمر نادي على تمرين الرشاقه. تمرين الرشاقه يا جماعه بتقول مثلا هنعملوا التمرين يا جماعه في 4 عدات. العده الاولى بعمل جلوس على 4، 1 جلوس على 4. العده الثانيه يا جماعه بعمل قصف القدمين خلفا، القدمين خلفا قصف. هو ده النداء. اماما قصف كما قلت، جامب فوق، استعد جامب. ده التمرين عده لهم كده بالشكل ده. اتفضل عشان بعدها عبد الرحمن ياخد تمرين تاني. وزن محلك وزن. ماشي. لا محلك وزن على طول كده، هم اللجنه هتقيمك، ما تقولش محلك وزن على طول. وزن المحل، محلك وزن في بورة انتظار. اتفضل. وزن محلك وزن. ماشي. خش يا كابتن وريني الشخصيه الجميله. معلم متعلم. تمرين برضه دكتور؟ يلا اي تمرين يعجبك. اي تمرين. الوقوف فتحا، دوران الذراعين الاماما، دوران الذراعين الخلف، دوران اليمين، اللجنه ما تتحرك. دوران اليمين، دور. بص يا كابتن وشكوا عندي بالوسط. دوران اليمين لليمين، دور. يلا عيش طول نداء. بالوزن. دوران اليمين، دور. هتكلم معاكم ازاي اعلمكم مهاره. الجزء التعليمي في الحس. اتكلم في الجزء التعليمي. اختار اي مهاره والخطوات التعليميه بتاعتها. صباح الخير يا رجاله. النهارده هنتعلم مهاره، تمام، من المهارات الاساسيه في الغوص.
عندنا مهاره الكلين ماسك، تمام، وهي باختصار ماسك يعني كلين. مهاره الماسك كلين، في ناس تقولها كده وناس تقولها كده، خلينا كده ماشي. وهي بيكون الماسك هو الرؤيه بتاعتي في الميه، تمام، فبيشبر، فانا لازم انضف الماسك ده مثلا، او لاي حاله طارئه مثلا ممكن الماسك يدخل فيه ميه، لازم انضف الميه دي اطلعها من الماسك، تمام. فاول حاجه انا بكون لابس الماسك، تمام، اهم حاجه ما يكونش فيه شعر عند الاستراب، تمام، عشان ما يدخلش ميه، وابدا ان انا ادخل ميه بالفتحتين هنا، تمام. دخلت الميه، باخد شهيق، تمام، وبصبعي كده بدوس هنا على الفريم بتاع الماسك، تمام، وارفع راسي لفوق واطلع زفير من القلب، هلاقي الماسك معايا بيبدا الميه ان هو تنزل من هنا، تمام، والماسك يرجع تاني ان هو ما يشبرش. سبحان الله. هم دول الرجاله اللي كانوا بيسمعوك. استفدنا الله ينور الله ينور.